طبيب اسنان وجاك واحد قال لك اليوم سني كلش وجعني. ركز وتلاحق له. وشلون راحت؟ انا ما ادري. غالبا هذا الوجع سواله pulpitis، الم التهاب العصب. اول شي نبدي بال reversible pulpitis، الم يجي ويا الباردة والحلو، يبطل من نشيل السبب، العصب بعده حي، نقدر نعالجه بحشوة وننقذه. اما ال irreversible pulpitis، الم قوي يستمر حتى بدون محفز، يمكن يوجعك بالليل، يخليك ما تنام، وهذا العصب متضرر، والحل يكون علاج جذر وسحب عصب او قلع اذا متقدم. ملخص الفرق على السريع، شوف: يبطل بسرعة غالبا reversible، يبقى ويزيد غالبا irreversible. تحب هيك شروحات مختصرة وسريعة طب الأسنان؟ دوس like وشارك الفيديو يا زملائك. راحت سنين سنين من عمري، وشلون راحت؟ انا ما ادري.